الفرق ما بين السميده الرقيقة والغليظه. السلام عليكم وشكرا على الاستضافه. كنوجه تحية لكاع الناس اللي كيعرفوني، انا محمد باع الحوينيت ومشى لتيزنيت. بغيت نوجه واحد الرسالة بمناسبة عيد الاضحى للجوجه نتاعي اللي كاينه في البليده. بغيت نقول لها: فاطمه، سخني الماء واستعدي، اني قادم. اما بالنسبة لموضوع الحلقه، هو عبارة عن ماده، وهذه المادة خاص الامهات المغربية ما يبقاوش يسخروا ولادهم لعندنا حنايا حتى يديروا 30 سنة ما اكثر، لانه لا يعقل يا اخي انه الشاب او الشابة المغربية ما كيعرفوش يفرقوا ما بين السميده الغليظة والسميده الرقيقه. واخا كاع يخرج فيك عينيه ويقول لك بغيتها غليظه، وراه كندوي على السميده ماشي حاجة اخرى. راه كندوي معاك انت ولا انت اللي كتفرج فيا، لا يمشي بالك لشي بلاصة زرقاء وجا الحزقه. رجع عندي وزير السمطه. تا يقول لك اسيدي بغيتها غليظه، وملي كنسولو هاد الغليظة واش بغيتيها صفراء ولا بيضاء، كتشدو ساكته مسكوته. ولهذا كنطالب من السلطات المحلية باش تقنن لنا السميده، وكنشكركم على الاستضافة وعواشر مباركه.